خلي عثمان يحضر السيارة، بدي اطلع. تكرم يا بيك. يلا استني شوي، مو بدنا نتمشط منيح حتى ماما تقول شو صايرة حلوة. حطي لي هالبكلة. تكرمي، فرجيني لشوف. برافو عليكي. صباح الخير. صباح النور. صباح النور. أنا رايح. منيح. رجعي لي المصاري اللي أعطيتك إياهم امبارح. صرفناهم كلهم، رحت على السوق امبارح مع أمك. مثل الجراد بتاكلوا الأخضر واليابس، شو هاد يا؟ ليش أنت ما معك؟ لا، من وين يا حسرة؟ دوبنا نوفي ديوننا. ليش حدا عم يدخل على الدكان؟ فرجيني لشوف. يا عيني، شو هالبنت الحلوة الظريفة هي؟ رايحة لعند ماما. بعرف، أعطيني بوسة. أنا رح أفتح، أكيد هي ميرنا. أعطيه. كأنها عم تتصدق علي. ليش هيك قلبي خلقتك؟ بلشنا من الصبح بابا. ولك كل هالسنين عم بصرف عليكم وطعميكم وشربكم، غصبا عنك رح تعطيني. دورك هلا تصرف على البيت، مفكر حالك عم تتصدق علي بهالكام قرش؟ ايه بكفي، فهمنا. ولك خلاص ولك. زاهر. اهلين وسهلين. خالة ميرنا. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. راح استناكم تحت. أنا نازل مع خليل. طيب الله معك. شو في كمان؟ دخيلك ما بتعرفيهم؟ مناقرات كل يوم.